لماذا ضربت إسرائيل المفاعل النووي العراقي ولم تضرب المفاعل النووي الإيراني؟ بقالنا سنين كتيرة شايفين إسرائيل بتقول هنضرب المفاعل النووي الإيراني ولكنها لم تضرب. احنا هنا مش بنشجع على ذلك، تبقى جريمة كبيرة جدا، والاعتداء على إيران من قبل إسرائيل تبقى جريمة خطيرة قطعا كلنا هنقف ضدها. إنما بنقول تحليليا، ليه العراق لما بدأ يعمل برنامج نووي راحت الطيارات الإسرائيلية قصفت هذا المفاعل النووي؟ وليه إيران رغم كل هذا التهديد اللي بتقوله إيران لإسرائيل عمر إسرائيل ما قربت من هذا المفاعل؟ كلام، بنسمع كلام طول الوقت، إنما مع العراق كان فعل، لأن الطيران الإسرائيلي طلع ودمر المفاعل النووي العراقي. ليه ضربت العراق وليه لم تضرب إيران من قبل إسرائيل؟ كان العراق عضواً في الوكالة الدولية للطاقة الذرية IAEA منذ عام 1959. حاول العراق منذ عام 1970 الحصول على محطة طاقة كهرونووية من فرنسا لتوليد الكهرباء نوع UNGG بسعة 515 ميجاوات، لكن الطلب رفض رسمياً عام 1974 بحجج كثيرة، منها عدم السماح للشرق الأوسط المضطرب لأن يكون مركزاً لمحطات نووية ضخمة. ومن بداية عام 1971 حاول العراق كذلك مع الكنديين للحصول على محطة نووية من نوع CANDU 500A بسعة 515 ميجاوات، لكن طلبه رفض أيضاً. بعد الاضطرابات المالية التي لحقت بفرنسا، وخصوصاً بعد تأميم النفط العراقي من الشركات الأجنبية، ففي الأول من حزيران 1972 صادرت الحكومة العراقية أصول شركة نفط العراق في العراق، فقد قاد صدام حسين نائب الرئيس حينها أحمد حسن البكر عملية التأميم. بإعلان بيان مجلس قيادة الثورة بخصوص شركات النفط الاحتكارية العاملة في العراق. بسم الله الرحمن الرحيم. قرر مجلس قيادة الثورة باسم الشعب إصدار قانون تأميم عمليات شركة نفط العراق المحدودة رقم 69 لسنة 72، والذي اعتبر نافذا من تاريخ صدوره هذا اليوم في اليوم الأول من حزيران. كان قرار تأميم النفط ضربة حقيقية للاقتصاد الغربي بعد إيقاف عقود الشركات الأجنبية وبمن فيهم الفرنسية. كان قرار تأميم بداية الانفتاح والازدهار الاقتصادي للعراق. حينها وافقت فرنسا الطلب العراقي. الموافقة أعلنت بتاريخ 3 مارس 1975 خلال زيارة رئيس الوزراء الفرنسي آنذاك جاك شيراك لبغداد، ودعا شيراك نائب الرئيس العراقي آنذاك صدام حسين لزيارة فرنسا لإتمام الاتفاق.
كان الاتفاق هذا يلزم فرنسا ببناء محطتين نوويتين في العراق، وهما مفاعل رئيسي OSARAS بسعة 40 ميجاوات قابل للتطوير حتى إلى سعة 70 ميجاوات، وسمي أوزاريز بدمج كلمتي العراق وأوزيريس، والتي تعني إله البعث والحساب في الأساطير المصرية القديمة، ويعمل بالماء الخفيف، وأطلق عليه العراق تموز 1. أطلق عليه في فرنسا اسم أوزاريس، أما في الغرب فقد سمي أوزيراك. والمفاعل الثاني مفاعل تدريبي ASAS بسعة 600 كيلووات، ويستعمل في فرنسا لتدريب العاملين على تشغيل المفاعل الرئيسي أوزاريس، وأطلق عليه العراق تموز 2. وصل صدام حسين لفرنسا بتاريخ 6 سبتمبر 1975، وفي اليوم التالي زار صدام حسين هو ورئيس الوزراء الفرنسي جاك شيراك المفاعلين في مدينة سكلي. ولتكتمل الصفقة، وقع عقد مفاعل تموز مع هيئة الطاقة الذرية والبديلة الفرنسية CEA في مركزها بمدينة ساكليه الفرنسية بتاريخ 17 نوفمبر 1975. وبعدها بيوم وقع العراق ملحق مع الوكالة الدولية للطاقة الذرية IAEA لضمان الاستخدام السلمي لهما. كيف كان جو هذه المقابلة مع الرئيس بومبيدو؟ كان جو المقابلة ودي وإيجابي، وبحثت الأمور ذات الصلة. صدام حسين الرئيس الأسبق للعراق كان نائب رئيس مجلس قيادة الثورة. جاك شيراك كان وقتها رئيس الحكومة في فرنسا. قعدوا مع بعض صدام حسين وجاك شيراك واتفقوا على تطوير البرنامج النووي العراقي. ليه تطوير؟ لأنه أيام الرئيس عبد الكريم قاسم اللي هو أول رئيس للعراق بعد الثورة سنة 58 وإسقاط نظام الملك فيصل في العراق، لما جه عبد الكريم قاسم وأصبح رئيسا للبلاد هو اللي بدأ التعاون النووي مع السوفييت، لكن كان تعاون محدود جدا لم يسفر عن شيء. إنما في زمن صدام حسين وهو نائب رئيس مجلس قيادة الثورة سنة 75 مع جاك شيراك رئيس الحكومة الفرنسية، بقى عملوا نقلة كبيرة جدا في هذا الموضوع واتفقوا على بناء مفاعل نووي عراقي. لكن لما بدأوا يشتغلوا في هذا الموضوع كانت الثورة الإيرانية حصلت، والخميني بدأ يتعاون مع الغرب من أجل تدمير المفاعل النووي العراقي. كان هذا الاتفاق بين العراق وفرنسا بداية الرعب الحقيقي لدى إسرائيل. حاولت إسرائيل بشتى الطرق الضغط على فرنسا لإفشال الاتفاق أو إلغائه ومنع العراق من أي تقدم نووي، لأنهم يخشون دخول العراق عصر التسليح النووي والتقني، خصوصا وإن صدام حسين كان يتوعد إسرائيل بإخراجهم من فلسطين وداعم قوي للقضية الفلسطينية. كان العراق وفرنسا متفقين على أن المشروع سلمي لتوليد الطاقة ليس إلا وبضمانات من قبل فرنسا والعراق والأمم المتحدة.
بتاريخ 27 من أكتوبر 1976 وقعت إيران مع أمريكا على صفقة لشراء طائرة F-16 ويبدأ التسليم من عام 1979 بواقع 4 طائرات شهريا في مفارقة عجيبة، ففي نفس أسبوع التوقيع ابتدأ البناء في مفاعل تموز. والمفارقة هنا هي أن 8 من هذه الطائرات هي من ستدمر هذين المفاعلين، ليس بكونها إيرانية بل إسرائيلية. حيث بعد نجاح الثورة الإسلامية في إيران عام 1979 قامت حكومة مهدي بازركان الإيرانية وقتها بإلغاء هذه الصفقة، فأخذتها إسرائيل. بعد بدء حرب الخليج الأولى بتاريخ 22 من سبتمبر 1980 بين العراق وإيران، أصبحت إيران وإسرائيل الصديقين الودودين، وكان أهم عامل مشترك بينهم هو عدوهم المشترك العراق. باعتبار العراق العدو الأول لإيران، والعدو الأول أيضا لإسرائيل، خصوصا إن العراق في ذلك الوقت كانت تصريحاته واضحة بإزالة إسرائيل وتحرير فلسطين. وقتها إسرائيل بذلت كل جهد من أجل تدمير المفاعل النووي العراقي، فاغتالت يحيى المشد العالم المصري الكبير اللي هو كبير علماء المفاعل النووي العراقي. تم اغتياله في فندق ميريديان في باريس سنة 80. تم اغتيال 12 عالم ومهندس وفني نووي عراقي في عام 80 وعام 81. يبقى إذن اغتيال يحيى المشد، اغتيال 12 عالم آخر، وبالمناسبة كان في علماء عراقيين على مستوى كبير جدا في الفيزياء النووية وفي علوم الكيمياء وفي علوم الهندسة. كان في طبقة علمية عراقية على أعلى مستوى عالمي. تم اغتيال يحيى المشد، تم اغتيال 12 من علماء العراق. حاولت إسرائيل حينها بشتى الطرق وقف هذا المشروع وبكل السبل. قامت باغتيال العالم الذري المصري يحيى المشد، والذي كان أحد العلماء العاملين بهذا المشروع. ففي يوم الجمعة 13 من يونيو عام 1980 ميلادية، وفي حجرته رقم 941 بفندق الميريديان بباريس، عثر على الدكتور يحيى المشد جثة هامدة مهشم الرأس، ودماؤه تغطي سجادة الحجرة بعد أن اغتالته مخابرات الموساد الإسرائيلي. وتوالت عمليات الاغتيال في الداخل والخارج لتصل لاغتيال 12 عالم ذري عراقي ما بين عامي 1980 و 1981. وفي العام 1979 شنت إسرائيل سلسلة من الانفجارات لتدمير أجهزة ضخمة مخصصة للمفاعل العراقي في بلدة لاسين سور مير الفرنسية الواقعة على ساحل البحر المتوسط إلى الغرب من مدينة طولون. وكان من المفترض أن يتم تحميلها على متن سفينة إلى العراق بعد أيام قليلة. ويعتقد أن الانفجارات الحقت أضرارا جسيمة بالأجهزة الجديدة، لكنها لم تدمر بالكامل مثل ما كان الموساد يتوقع. كانت حكومة إيران المتمثلة بآية الله الخميني تعتبر معادية لإسرائيل ومع القضية الفلسطينية من خلال الخطب والبيانات والصحف وغيرها، وهذا في العلن. بينما كان الأمر مختلف تماما خلف الكواليس، حيث كان هناك اتفاق إيراني إسرائيلي بمجالات كثيرة أهمها تدمير العراق، بالإضافة إلى منع العراق من أي تطور عسكري يحصل عليه ويهدد أمن إسرائيل. وإيران لم تسجل في تاريخها ولا مرة واحدة أنها قاتلت لتحرير فلسطين. جاوبوني انتوا، لأن أنا سمعت منكم هاي الحرية. أنا على حد ما أعرف في التاريخ قبل الإسلام وأثناء الإسلام إلى يومنا
لكن العراق سجل كذا مرة أدوار في تحرير فلسطين، سواء مع العرب في جيوش مشتركا في هذا من 48 إلى يومنا هذا. لم تظهر معركة على الجبهات إلا وكان الجيش العراقي فيها. اجتمعت عناصر من المخابرات الإيرانية والإسرائيلية بقاعدة همدان الجوية، كان يعقدان اجتماعات دورية استمرت حتى 1983، بعضها يعقد إما في قاعدة همدان الجوية غربي إيران أو في شقة بالعاصمة الفرنسية باريس، هذا ما وثقته المخابرات الألمانية، حيث كانت النصائح الرسمية من الموساد الإسرائيلي للإيرانيين بتلك الاجتماعات هي ضرب وتدمير مفاعل تموز العراقي. لم يقتصر التعاون الإيراني الإسرائيلي ضد العراق على المشاورات والنصائح فقط، بل أصبح تعاون عسكري وتسليحا بحت. هذا ما تم الاعتراف به من قبل الجانب الإسرائيلي فيما بعد، كما ذكره وزير خارجية بريطانيا بعد أكثر من 35 عاما. ولكن لن أتحدث عن كل التفاصيل، أتحدث عن جزئية فقط ومقطع تحدثت فيه عن الحرب العراقية الإيرانية، وكان صادما حينما اكتشفت مجموعة المعلومات التي أشرت إليها من حيث التعاون السري بين عدوين شكلا ولكن حليفين مضمونا، وهما إيران وإسرائيل. يا حبذا لو أعطيتني فكرة خلال الحرب العراقية الإيرانية عن ذلك التعاون السري بين الطرفين، والذي كان عنوانه الرئيسي تحطيم العراق، أن لا يكون العراق دولة قوية، وما هي مصادرك في ذلك؟ فعلا إنها قصة استثنائية عندما ترى إيران وإسرائيل اليوم في حالة عداء، حيث إن هاجس سياسة الدفاع الخارجي لإسرائيل تهيمن عليه إيران، والعكس صحيح. لكن الأمر لم يكن كذلك من قبل، ومن بين أهم المعلومات التي كشفت عنها في كتابي هي أنه وخلال حرب إيران والعراق بين أعوام 1980 و 1988 كانت إسرائيل هي الموردة والمزودة الغربية الوحيدة والموثوق لأسلحة إيران. الناس لا يكادون يصدقون ذلك، وأنا وثقت كل الأدلة على هذه المعلومة. بالمناسبة الطرفان لم ينفيا هذه المعلومة، كما أن خبراء وباحثين بالولايات المتحدة تأكدوا بأنفسهم منها. أود أن أؤكد مسألة في هذه النقطة في موضوع التسليح. تقول في الكتاب أن إسرائيل كانت رابع مورد رئيسي للأسلحة لإيران بعد الصين وكوريا الشمالية وليبيا. هذا صحيح، ليبيا والصين وكوريا الشمالية وإسرائيل، الجميع في الخندق ذاته، وهو ما لا يعقل اليوم. لكن الأمر لم يكن سرا وقتها. كمثال على ذلك، في عام 1982 كان دينيس هيلي وزير خارجية حكومة الظل العمالية في بريطانيا يشكو داخل مجلس العموم من أن أرييل شارون وزير الدفاع الإسرائيلي أبلغه أن دولته تجهز إيران بالأسلحة، وأنه رد على شارون بضرورة التوقف عن فعل ذلك. إسرائيل لم تفعل، والسبب بسيط، لأن إسرائيل قدرت أنه على المدى البعيد إيران ليست عدوتها، وهي مشغولة بثورتها التي انطلقت للتو، وأن العدو الأكبر هو العراق. وصدام هدد إسرائيل مرارا وحرض الشارع العربي ضدها، وبالطبع العراق أقرب جغرافيا لإسرائيل من إيران. لذلك توصل الإسرائيليون لاستنتاج، وهو أن من مصلحتهم أن تستمر الحرب، وسيكون لفوز العراق بالحرب
نتائج كارثية على إسرائيل، وكان ذلك وشيكا بالمناسبة. صدام كان يملك العدد ويملك جيشا منظما ومجهزا بعتاد سوفيتي وفرنسي ومن دول غربية أخرى، بينما كانت إيران تغرق بالفوضى بسبب الثورة. لهذا قررت إسرائيل دعم إيران عسكريا. أعطت إسرائيل معلومات لإيران حول الدفاعات الأرضية والجوية العراقية والمطارات في الجانب الغربي من العراق وبعض المناطق والمواقع العسكرية المهمة مقابل ضرب مفاعل تموز العراقي. ونصحت الإيرانيين باستعمال طائرات الفانتوم F-4E، فهي الأجدى مع المضادات سام 6 وتحتاج قنابل نوع MK-82 أو MK-84 للقصف. الوزن المطلوب للتدمير لا يقل عن 4 طن من TNT. وفعلا بدأت تدريبات الطيارين الإيرانيين على الطيران المنخفض وبسرعة عالية ثم الارتفاع قبل مسافة 5 كيلومتر من المفاعل وحتى 15,000 قدم وب30 ثانية، وينتهي كل شيء حسب الخطة النهائية للإيرانيين. التنفيذ. أخذت موافقة الجنرال جواد فخوري قائد القوة الجوية الإيرانية يوم 29 من سبتمبر 1980، وتم تحديد اليوم التالي للشروع بالعملية المسماة شمشير سوزان، أي السيف المحروق، وهي أول عملية قصف مفاعل جوية في التاريخ. عملية السيف المحروق بدأت صباح يوم 30 من سبتمبر 1980 بإقلاع 4 طائرات F-4E فانتوم مجهزة كل منها ب6 قنابل MK-82 وصاروخين جو من قاعدة همدان الجوية مع سرب الإرضاع. الإرضاع الجوي مكون من B-707 و6 طائرات F-14 مرافقة لها حتى الحدود مع محافظة ديالى العراقية. ثم يتم الإرضاع لتدخل الحدود ولتنقسم لسربين، في كل سرب طائرتان، الأول لقصف محطة الدورة الحرارية والثاني لقصف المفاعل، حيث يقوم الأول بالارتفاع ليظهر على شاشات الرادار العراقية بأن هدفه العاصمة بغداد، والثاني يطير بارتفاع منخفض وبسرعة أعلى كي لا يتم كشفه. وكما مخطط له، يصل السرب الأول ويقصف محطة توليد الكهرباء، ليتركز جهد المقاومة الأرضي للرادارات والتعرض الجوي للطائرات على وسط بغداد، ويقل الضغط على منطقة جنوب بغداد، لفسح المجال للسرب الثاني لإكمال العمليات. وفعلا وصلت الطائرتان للمفاعل وارتفعتا ثم أطلقتا 12 قنبلة عليه، وب5 ثوان لتعود بعدها للارتفاع المنخفض الأول ثم للحدود. تتحدث عن مفاعل تموز النووي العراقي، وأضيفك من الشعر بيت: قبل القصف الإسرائيلي لذلك المفاعل أيضا إيران قبل شهر أو شهر ونصف حاولت قصفه ولم تصبه تماما، ولكن ألحقت به ضررا كبيرا، وهذا دليل آخر على كلامك. نعم، أنت على حق. كان الأمر أقرب إلى كونه تعاونا إيرانيا إسرائيليا عسكريا. وثمة جزء آخر للصفقة. الدعم الإسرائيلي لإيران بقي مستمرا طوال الحرب، وتشير الوثائق التي استندت إليها إلى أن جهاز الاستخبارات المركزي الأمريكي كان يشكو الإسرائيليين مرارا ويرفض دعمهم لإيران، لكن ذلك لم يكن يأتي بنتيجة لأنه يخص أمن إسرائيل، بل إن الإسرائيليين كانوا ينصحون الأمريكيين بالتقرب من إيران، وأعتقد أن إسرائيل كانت محقة بهذا الشأن. قنبلتان فقط من 12 قنبلة أصابت الهدف، أحدهن ضربت قسم المختبرات والثانية ضربت المعهد النووي.
بينما سقطت 9 قنابل بالعراء ولم تنفجر قنبلة أخرى. أعلن العراق رسميا إن الصهاينة هم من قاموا بالمهمة، ظنا منه إن قنابل MK-82 لا تملكها إيران، ولم يكن يعلم العراق والعالم هناك تعاون عسكري غير معلن بين إيران وإسرائيل عكس ما تعرفه دول العالم، خصوصا تحت شعارات وإدعاءات إيران ضد إسرائيل. عمر التاريخ أنا أقول لكم مو كرسمي، لقولي بالتاريخ فد يوم الفرس تعاونوا مع العرب ضد اليهود والصهاينة في كل مراحل الصدام بين الأمة وبين الصهاينة وبين المسلمين وبين الصهاينة، كان الفرس هم حلفاء للصهاينة. شنو هذا ننخدع مجرد الشعار الشيطان الأكبر؟ وين هو الشيطان الأكبر؟ وثبت هذا الأمر بعد سنة 2019، وتحدث بهذا الأمر أكثر من مسؤول، وهناك الكثير من الوثائق فضحت هذه العلاقة، ومن ضمنها وثائق إسرائيلية رفعت السرية عنها. هذه المعلومات التي تنشرها الآن وتقولها وهي موجودة في كتابك، ولكن لأول مرة تقولها على التلفزيون، هي في قمة الإثارة ومفاجئة بكل المقاييس للمشاهد. يعني أنت لا تتحدث فقط عن شراكة عابرة أو تعاون أو تقاطع مصالح عابرة بين إسرائيل وإيران وهما العدوان المعروفان، ولكن تتحدث عن صفقات مدروسة مخطط لها متباحث عليها وكثيرة. يعني التعاون في استهداف القدرات العسكرية العراقية، التعاون في إرسال اليهود الإيرانيين إلى إسرائيل، والتعاون في التسليح، حتى أن التسليح كما تقول في كتابك وصل إلى قيمة $2 مليار في عقد الثمانينات. هذه أمور ضخمة وكبيرة، معلومات جديدة جدا. نعم، فالتعاون استمر 8 سنوات. يجب أن نتذكر وجود رابط تاريخي مهم بين الفرس والإيرانيين واليهود يعود إلى عهد قورش الكبير أول ملوك فارس، عندما سيطر على بغداد وحضارة وادي الرافدين، وسمح للقبائل اليهودية بالعودة إلى القدس وإعادة بناء معابدهم. هناك الكثير عن هذه الحادثة في الكتاب المقدس. إنها علاقة معقدة، لكن الرابط موجود. احتاج المفاعل لشهرين، أي حتى شهر نوفمبر من سنة 1980 لإصلاح الأضرار، وكلفت حينها 9 مليون فرنك فرنسي إضافية. وحسب وثائق المخابرات الألمانية، فقد اعتبروا العملية غير مؤثرة وغير ناجحة بدرجة كبيرة. بعد إكمال تصليح الأضرار بالمفاعل العراقي، قامت طائرة إيرانية متخصصة مقاتلة RF-4E بتاريخ 27 من نوفمبر 1980 بتصوير المفاعل والتأكد من الأضرار، ومن ثم تم إرسال تلك الصور لإسرائيل. كانت إسرائيل في أمس الحاجة لهذه الصور لدراسة وكشف الموقع للمفاعل وحجمه والتحصينات الدفاعية المحيطة به وغيرها من المعلومات. الإسرائيليون منحوا إيران معلومات عن مواقع عسكرية غربي العراق قبل أن تقوم طائرات إيرانية بالمهمة. ثم فيما يتعلق بالمفاعل النووي في العراق، فقد زودت إيران إسرائيل بالكثير من الصور الجوية، وإسرائيل بدورها دمرت هذا المفاعل. عدد طائرات الصفقة الإيرانية الملغاة من F-16 التي وصلت إسرائيل منذ شهر 7 من عام 1980 كانت 24 طائرة، ليكونوا بعدها السرب المخصص للهجوم على المفاعل النووي العراقي.
تم تدريب الطيارين الإسرائيليين بين قبرص وإسرائيل على نموذج أرضي شبيه للمفاعل العراقي تم بناؤه حسب الصور الجوية الإيرانية بقيادة الطيار زيف راز وعاموس يدلي وبمشاركة 21 طيارا آخرين. وأخذت فترة التدريب هذه لأكثر من 8 أشهر قبل التنفيذ. زار صدام حسين والملك حسين ملك الأردن المفاعل النووي جنوب بغداد في 17 من فبراير 1981 ليريه صدام المركز النووي العراقي. كان مركز الضعف الراداري العراقي هو في الجنوب وفي الجنوب الغربي للعراق بسبب المعارك مع إيران خلال حرب الخليج الأولى ونقل منظومات الدفاع الجوي لتغطي أجواء المعارك الفعالة. وهذا الضعف ظهر واضحا خلال الغارة الإيرانية الشهيرة على قاعدة H3 في أقصى غرب العراق بتاريخ 4 من أبريل 1981. بعدما دفعت إسرائيل إيران للهجوم على المنطقة الغربية للعراق لتستعلم بعدها عن مدى قوة وتمركز الدفاعات الجوية العراقية. تيقن حينها الإسرائيليين من نقطة الضعف هذه. إنما ده ما كانش كافي، كان لازم تدمير المفاعل النووي نفسه. فإسرائيل قررت إنها تعمل عملية عسكرية خاطفة سريعة جدا جدا تدمر فيها المفاعل النووي العراقي. العملية ديت طلعت طيارات من إسرائيل 8 طيارات F-16 بتحرسها 6 طيارات F-15، المجمل 14 طيارة. 14 طيارة أمريكية طبعا خدتها إسرائيل. تم تحديد يوم 7 من يونيو 1981 لتنفيذ العملية، وسميت باسم عملية أوبرا أو عملية بابلون. وكان سر موعد التنفيذ مقتصرا على مناحيم بيجن ورافائيل إيتان رئيس الأركان آنذاك وبقية الأعضاء، ومنهم شارون وشمر وأيفري. زودت كل طائرة من 8 طائرات المهاجمة بقنبلتي MK-84 وزن كل منها 925 كيلوغرام، بوزن كلي لكل الطائرات 7 طن TNT، وهو حوالي ضعفي ما قاموا به الإيرانيين. وكانت الأوامر للطيارين بأن هذه الغارة تحدد مستقبل الدولة العبرية، وإذا فشلت أو أسقطت طائراتكم فاستسلموا ولا تقاوموا أبدا. بدأت العملية بتجهيز الطائرات الثمان ب3 خزانات وقود لكل منها، وبسرب من طائرات F-15 لغرض الحماية. كان الإقلاع من قاعدة عطسيون الجوية العسكرية، والتي هي حاليا مطار طابة الدولي في سيناء، في 4:55 عصرا بتوقيت بغداد. ثم التحرك بموازاة الحدود السعودية الأردنية إلى الحدود العراقية السعودية، وفيها ترمى خزانات الوقود الإضافية عند 5:55 مساء بتوقيت بغداد. وعندها تفتح الطائرات المساندة F-15 راداراتها للمراقبة، ثم تزيد الطائرات الثمان سرعتها وتقلل ارتفاعها حتى تصل لمنطقة المفاعل، وترتفع بشدة لتلقي بقنابلها ال16 عند 6:35 مساء، ومن ثم تعود بنفس الطريق إلى القاعدة عند 8:00 مساء.
8 طيارات F-16 محملة بأطنان من المتفجرات لتفجير المفاعل النووي العراقي، ومع 6 طيارات F-15 بتحرسها عبر الطريق. مشت على ارتفاع منخفض عشان الرادارات ما تشوفهاش لغاية ما وصلت إلى الهدف. العملية كلها اسمها عملية أوبرا، استغرقت دقيقتين بالظبط، 120 ثانية. ال8 طيارات دول رموا 16 قنبلة، كل طيارة قنبلتين على المفاعل في 120 ثانية، دقيقتين بالظبط. الدقيقتين دول كان في عناية في اختيارهم نتيجة العميل الفرنسي اللي كان موجود، ونتيجة ان ايران ساعدت اسرائيل بمعلومات ضد المفاعل النووي العراقي. في الدقيقتين دول كان وقت الدورية بتتغير او وردية العمل بتتغير، جنود بييجوا حراسة وجنود اخرين، وقت العشاء لبعض الجنود. فوقت العشاء وتغيير الوردية حصل القصف تماما، دقيقتين بالظبط. 8 طيارات 16 قنبلة دمروا المفاعل النووي العراقي تماما. وقتها طلع وزير الخارجية الأمريكي وقال نسجد لله شكرا إن إسرائيل دمرت المفاعل النووي العراقي. صدام حسين أعدم 14 من الضباط والجنود اللي كانوا في الحراسة، إنما في النهاية تم تدمير المفاعل النووي العراقي. وهذا ما حدث بالضبط. وقتها كانت منظومات الدفاع الجوية مفعلة ومنظومات الصواريخ متمركزة على الجانب الشرقي للحدود الإيرانية العراقية، ولم يكن لدى العراق أي شك لهذا الغدر من الجانب الغربي للحدود العراقية. وكذلك لم يتم تحذيره من أي دولة عربية التي دخلت الطائرات أجواءها، سواء كانت الأردن أو السعودية. تم تدمير جزء من مبنى المفاعل مع المختبر الحار وغرف السيطرة والمختبر الذري والمختبر الإيطالي والمعهد النووي. الوفيات كانت مقتل 10 عراقيين أثر انفجار إحدى القنابل عليهم، وكذلك وفاة أحد الفرنسيين الخفر المتواجد في غرفة السيطرة الرئيسية للمفاعل تموز 1. من خلال 8 قنابل أصابت أهدافها، وال8 الأخرى أما لم تنفجر أو سقطوا في العراء. كانت مدة الغارة 190 دقيقة، منها 80 ثانية فوق مدينة بغداد. اكتفت الأمم المتحدة ومجلس الأمن وأمريكا والدول الغربية بشجب هذه العملية، ولم يتخذ مجلس الأمن ولا أي منظمة أممية أي عقوبات على إسرائيل. المفاعل ده لو كان كمل كان على وشك ان هو فعلا ينتج سلاح نووي، لان كان في طبقة عالية المستوى جدا من العلماء، وده كان وقتها يعمل توازن مع إسرائيل. يبقى إسرائيل عندها سلاح نووي والعراق عنده سلاح نووي، وإسرائيل عندها خبرة نووية وعلماء طاقة نووية كبار، وأيضا العراق عنده خبرة نووية وعلماء طاقة نووية كبار. كان يحصل توازن نووي بين العراق وبين إسرائيل، لكن إسرائيل وبدعم من قوة غربية أخرى وبدعم من إيران معلوماتي وخرائط وما إلى ذلك تم تدمير المفاعل تموز أو المفاعل أزيراك. إسرائيل بعد كده أفرجت عن صور لطيارات وإسقاطات لما كانت طيارات رايحة تضرب هذا المفاعل، هنشوفها دلوقتي في العملية أوبرا اللي هي عملتها. إنما الحقيقة هذا المفاعل كان على وشك أن يخلي توازن استراتيجي في المنطقة. لما اتدمر المفاعل وانتهى الموضوع تماما، جينا بقى 2003 أمريكا قالت لأ، ده عندهم قنابل نووية أو سلاح نووي أو برنامج نووي متقدم، وأمريكا غزت العراق لهذا السبب. إيران اللي عندها قوة نووية واضحة وتقول إن عندها قوة نووية واضحة، ممكن تكون على وشك إن يكون عندها سلاح نووي. لقينا اتفاق أمريكي مع إيران، ولقينا كلام إسرائيلي فقط ضد إيران، إنما لم يتم التعامل مع إيران بخشونة على الإطلاق. مش معناه مرة أخرى بنشجع على أي خشونة لضرب إيران، بالعكس، لو ضربت أمريكا أو إسرائيل إيران قطعا احنا مع إيران ضد أمريكا وضد إسرائيل. لكن بقول ليه أمريكا وإسرائيل
بيتعاملوا مجرد كلام ودرجة من الدفء مع إيران في برنامجها النووي الواضح، لكن مع العراق تم تدمير المفاعل تماما. وبعد كده بأكاذيب 2003 أمريكا دخلت العراق ودمرت العراق وأخرجته خارج التاريخ. ليه العراق مستهدف وليه إيران لأ؟ ليه العراق أول ما قال برنامج نووي اتدمر وليه إيران لأ؟ ده معناه إنه غالبا في تفاهم إيراني وأمريكي من زمان، وإنه فعلا أي عاصمة عربية تقوى أكثر مما ينبغي بتكون هدف لأمريكا وإسرائيل.